يا الله دخيلك اليوم شنو؟ اليوم شقه من العيار الثقيل. يا رب مثل دخيل. ما تعودنا بعد سيارة ما طبقناها بعيد عن السيد. خوش حكي؟ خاف يريد يطقها يسوي شيء. شوف انا راح اخلي هاي وهاي يمنى بيسرى هيك حلو. اجي لك. حلو. اقول له تختار يمنى لو يسرى؟ اختار يسرى، شو اسوي؟ سويت لل tire هيك. سلم لي. جلي يمني افتر على الجام. والله. كم شو يقول لك؟ كان لازم شو يقول لك؟ ما اعرف شو يقول لك. هاي اربعها. محمد غير مال wheel. اي مال غير wheel. ثقيلة. توكلنا على الله. هذا ندبه على ال double. يلا. يا رب دخيلك يا ولد. كورونا. شنو ميت؟ اخوك طايح من الدرج. حجي هسه وصلنا من السيد. حلو. راح اصيح له يطلع. يا رب بس أنا دخيلك. واقف هنا من يطلع بس يطلع قبل كبر رجليه وعظمه. عضه عضه. اقول له يمه بيصير تتورع، قلت لك أوقف. يا رب دخيلك، شايل له شفرات تدري. تعال مولاي تعال، يقولون عندك قصة. اول شيء طفي الكاميرا. ماكو حكي. بس تعال، بس انت بس قل لي، بس قل لي، بس قل لي قصة. ولي منا. طلعت براس. لا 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 لا. انصحك تعوفه، انصحك. قرصته طلقه مو قرصة. سيد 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 حبيبي، لا قرصة غير عضاك هو. كذا قرصني. سيد القصة متسوي لو لا؟ هواي عالم طبت على القصة. احمد. ها. ليش ما تاكل خرا؟ أوه. طفي الكاميرا. لا احمد هيك عيب. ترى اليمنى لو اليسرى يصير يدين اثنيناتهم بيهن شيء. انت فارغ، دك اليمنى باليسرى فارغ، كل شيء ما تبيه. ما نصحك والله، اسحب كلامك والله اسحب. هسه يريد اثنيناتهم. حجي رد. سوي الخصم لو لا؟ احمد. قصة خصم قصة يجي اليمنى لو اليسرى. تاكلها. دير بالك تتقرب وعلي. علي حسين ابلشك تبلش. ارجع ارجع ورا، ارجع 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 ورا ارجع. تقبل لا ما تقبل؟ احمد. راح هسه ماخذها برود. انت ليش هيك؟ علي حسين اشك. ارجع. اوه. ارجع ارجع ارجع. ارجع. اوه عمود. ارجع. اوه. انت وين يا ولد؟ اسكت. ترى هم اثنيناتهم. ها؟ آه. ولك طق هذه. وقف. أوه. اخو محمد. لا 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 احمد هواي. انا عارفه مخبل هو. روح بابا روح. ارجع. مستر مايا، كان مستر مايا، مستر مايا. لا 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 احمد. بابا روح. بابا روح. هو انا اعرفه صاحبي مخبل. احمد كبر. بس تتقرب. ما اتقرب. سيد لا تدنى سيد. القماره عساني حلقك اشقه. لا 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 لا. ارجع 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 ارجع. راجع راجع هاي راجع. ارجع ارجع. ها حل حل حل. والله طق. انت شو تصور؟ اوه اوه اوه. طقه طقني طقه. بالحسين احمد. طقه حل. روح الحسين. اوقف اوقف. ليش القماره تروح؟ طق انت حساني. لا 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 شنو تريد؟ ها؟ نريد الخصم، تعطينا الخصم لو لا؟ البني. فلشها ايش ترى رفسها، تعطي الخصم لو لا؟ تعال جوا نتفاهم، العالم كلها تفرجت علينا. قصة صار العالم شجت باوع صور. ليش مفشلك؟ انا ما عندي الحين مسرحه. شوف شيء يا زلمة. قصة. انت تعرف الدلوب بيش؟ دلوبه بيش. اي بيش بال 12 ورقة ما تخم عوفه. دلوبي بابانيهم بسرمايه. سيد دير بالك ترى خوتي. دوق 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 عيني دوق راح عيني شوق. دير بالك ترى خوتي كاظينها. فل تصوير علي جيبه. باوع تعال. ولك وين فريتي؟ تعال كظه. هاي الكضه بس جره هيجي، بس خليني اقود الموضوع هسه لو شوي. تروح ايدي عادي. هسه عوفني اقود الموضوع. شو تريد احمد؟ ها ارجع لي ورا. جامع راح اذا ازمتك بحذاء مو عبرك السايد هسه. ارجع. هل يا اخي يصير عاقل. اصلخ لي اثنين راجدي. اصلخ لي اثنين راجدي. اصلخ لي اثنين راجدي. هاي شنو هاي؟ تضحك علي انت شنو؟ تضحك علي؟ تعال والله تعال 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 تعال. القصة للراجدي. العالم والله خجلت الناس بس باو. القصة للراجدي، القصة للراجدي. كان جاي يصور احمد طفل. عادي. الراجل. يلا. لا انا اريد القصة، ما اريد الراجدي، ما اريد الراجدي، ما اريد الراجدي، اريد القصة. اريد القصة. كأنك ما تقبل. تعال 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 يلا تعال. يوبرني ايوه يوبرني وشك. ها ها لا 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 والله لا. اعطيك بس دنا ها. بدل دنا بالصرمايه. شوفك يا زلمة. طلع لنا واحد سوري غلط علينا، مو عيب؟ قول لي بالصرمايه. كذي. بدك بيعه؟ بيئة بدك بيعه؟ شيء. بالصرمايه ها. هاك حسان منقل لك طق يطلع الطق، مو الطق. منقل لك الطق، شو تسوي تنبتها؟ وين تطقها؟ فوق بالتنتي. خوش؟ خوش؟ يلا. زرزور منقل لك طق طق. ارجع سيد. سيد ارجع. حسان سمعني صوت جرس شوي. عافية. ارجع لي ورا. هذا الجهاز جاي يدق بقلبي. ارجع لي ورا كم. هاي ست ورقات مال السيارة مال التايرات. ايه. والجامع ورقة، هاي سبع ورقات، انت شنو تريد؟ ارجع لي ورا. انت شنو تريد؟ ارجع لي ورا. اسمع صوت tire، تسمعون صوت tire يا ولد؟ لا. خل اسمعكم صوت ال tire. خل شو والله والله شو. ابو حسان. اخ طق الجدان. اقول لك هسه شنو عبنا من الموضوع، هي بعد فاس طاح بالراس. المهم هسه شنو؟ احمد الله يساعدك. ايه قل لي الله يساعدك. الله يساعدك. انا مو قلت لشاقيني بعد ما اريده ما اسولف وياك. اي انا احب اشاقي، انا احب اشاقي. ضاحك وياك، بايك بالليل، لاعب عليك، هسه شنو؟ مسوي لك شيء. هسه قمت بتعب عصب زين. تحبون صوت طقه؟ لا. يلا قصة. هسه شنو القصة؟ شنو القصة؟ القصة اريد القصة. اي القصة بيش؟ اريد هذا يعني بعد طلب بسيط ترى هو. وانا اذا سويت للطلب انا اصلح لك سيارتك. انت الفقر مين صار؟ انا اصلحها لك. يعني مثلا قصة خوش حكي، ومثلا من ذن العارضهن ها نخلي هذا خوش 39,000. نعال قصتك. لا يا عمي روح طق الجامع حسب ما تحكي معه الحكي، روح شق الجامع. شقوا الجامع، شلون يشقون الجامع؟ هم بلشوا الجامع، شقوا الجامع ما يلوق لك يا اخي، خليك اسكت لا تعصبني. انت ثاني انت ايش تريد هسه؟ صوت ال tire؟ شوف جاهز. لا لا جاهز، شوفه جاهز. صدع راسي احمد. ها شنو؟ صدع راسي. صدع شق راسي. الجامع. شق الجامع. هو شقه وقلبي. جاي يشق لقلبك بها. شلون تقول لي بالصرمايه؟ كله من وراك. سيد هذا باعه جاهز، باعه يتمرقص بصف ال tire، وهذا كاظ الحديدة واقف على الجامع. شنو هسه الوضع؟ هسه اذا مطرت انا تسوي السيارة تخر علي من جوا. انا عم اسوي لك اياها، بس كون تسوي لي هذا الطلب. وين تسويها؟ عصر ما حد. هسه 39,000. تبن؟ 39,000. شو انت تخوزر؟ نطلع برا نروح. يا انت كله من وراك فلشوا. روح اقعد هناك. الله لا لا انا ذول اعرفهم، ما تعرف ذنبتهم. هذا انسان مهبول، انسان مجنون، انسان اشتغل تعبان. اشتغل السيد، اشتغل هسه، اشتغل صعد ال level يم السيد هسه. سيد هسه ها واضح احمد. شنو؟ انا اسف. وخر وخر. شنو القصة؟ انت ما راد لك موظف، راد لك بوديجارديه. اي والله اي والله. عطهم هذا يضحك. هسه عمي عيونه هو اعمى. زرزور جاي متى زرزور؟ بعدنا ما اتفقنا. اوه جوك جوك جوك. لا يشرب السيارة احمد، هذا مجنون. اخ شوف طق الجامع. سيد شنو هسه؟ احمد هذا هو فلش السيارة 39 بس ما لي علاقة انا بكيف. بس التوصيل مجاني. روح عادي. ذاك باوع خالها هيك يريد يشحب السيارة. هسه توكلنا على الله. يريد يشق السيارة. يريد يشق. هذا مشاري كمان توصيل مجاني. الصرمايه على الباب. هذا الخصم. اسكت احسن ما ادقك بالنعال انت كمان. سرمايه بدك خصم على الباب. تعال تعال تعال، يلا احمد. سمع احمد. درس. احلف بالعباس. بالعباس هذا وتعال. 39 توصيل مجاني؟ مو هذا قصة حجي، هذا انا ما مصدق انت هسه. شايف لك قصة ب 39؟ انت بس قل لي، شايف لك قصة ب 39؟ ولك هذا اذا خليه بس على المراية ويفيك بيك اليوم ونشر سناب كافي 39. لا ويا عطر هديه يجي. ايه هذا. وتوصيل مجاني. ايه. ناي على والديك سيد. لا حشاك. لا والله. لا حشاك. ايش سوى بالسيد؟ لا والله. لا و200 مل. لا سيد محشوم. لا والله، والله العظيم طيح الله حظك سيد. لا. يا اخي السوق اسعار 200 مل كويتي. بويا النسوان هاي مجرد ما تكضها تسوي هيك هاي، والحسين يجنن يا احمد والله العظيم دمرت الوضعية كلها، دمرتوها يا اخي. ما اريدكم لا تجوني، لا تجيني، لا تجيني. ونخليك بوحدك. اي لا تجيني. والله جايبكم خسارة، اقسم بالله جايبكم خسارة انتم. شوفوا البوم. خسارة اقسم بالله العظيم. انت ما تسكيت لا يخسرنا اكثر. شو بدك اكثر من هيك خسارة؟ احمد النبيهن يمكن 40 قطعه. اي لا واحد جايب 12 على عدد الموظفين. بس ذني هاي ياخذون هذول بس ذني. ذني بين 12 سيد بربك. هاي بس ذني. ذني بالوجه 50 60. اي هاي. قول بالعباس عندك وزن. حقك تجابرني بشريكي ادري تمطي. طق سمعني حساني. سمعتك راح والله رن. انتوا دقوا وانا دق. لا عباس عليك. لا سيد ابدعت امك. سيد ابدعت التاير. ولا قاموا يهددون. عفو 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 عفو. هاك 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 النقال. هاك بسيطة. هوب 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 هوب. جاي يدق انت احمد. قل له لا، قل له انا مستسلم. شلون انت؟ هذا هو. كلكم ارفع ايدكم ورجع لي ورا. يلا يلا الكل يرفع ايده ورجع لي ورا. الكل يرفع ايده. قافل الباب. ارجع لي ورا. أنا آسف. ارجع لي ورا. انا اسف. ارجع لي ورا. ارفع ايدك ورجع لي ورا. ارفع ايدك ورجع لي ورا. الكل ترفع ايدك. الكل. طق انت. عشت ايدك زرزور. هذا هو موافق على الفصل. يلا تعالوا. وافق. احلف بالعباس. بالعباس. ما تجيسني؟ ما اجيسك. احلف بالعباس. بس اقتلهم ذول يعني انت بعد ما لا سيد خطأ. بس خليك اقتلهم بروح الحسين اسوي لك خصم. لا. اسوي لك خصم. يلا وياي. يلا وياك. يلا خليني اقتلهم. وحاول الموت. عذروني يا اصدقائي، عذروني. موافق خلي يجون بعض كضوا لي زرزور وغلب مصاري وحساني علقوه بالسقف. انا فوق قلبي. عذروني. تعال اخوي تعال حسان انا مشتاق له يسلم عليك. لا ايش فيك؟ موافق عمي قلنا موافق. موافق وافق. والله تعال طب. طوهم ماي عمي طوهم ماي. شلون خاف؟ حسامك شلون تخاف؟ وانا حسامك شلون تخاف؟ سيد. ابوي راح ولد ابوي. عذروني يا ولد، عذروني، عذروني يا ولد، ابوي ابوي عذروني، عذروني يا ولد، عذروني. انت ما قلت لك. كذا. لا حلفت انا حلفت. جيب لي جيب لي يا حسن. لا لا علق فوق. ها شنو حطه بالثلاجه؟ طلعه سيد، حطه بالثلاجه سيد. ها شنو سيد حطه بالثلاجه؟ لا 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 طلعه اخوي، طلعه يابا، طلعه. روح. سيد خلي طلعه سيد. طلع له طلع له سيد طلع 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 له. طيب حسان تعيدها بعد. روح روح عمي روح. انت ابو الصرمايه شو باك؟ هذا حدث. انا اسف، انا اسف. لك الخصم صار وراح. ليش كتلوني؟ حتى انا كنت لوني قبله. قلت لناكم باعكم احمد. لا ما ابي احكم. بالحسين. مندي هسه مندي. اكيد بعدنا اخوي. لا مندي هسه حلا، مندي. لا، نتعشى. حلا. حلا؟ يمتى يم 88. زرزور باعك، زرزور باعك، يم 88، يم 88. زرزور باعك. انت اخوتي. لا 10 منه. يلا يلا تعال قلنا. انطيت حكاية وانطيت سعر. إيه. شوف حبي. إيه. هذا القصة 200 مو. حلو. okay. ايه. السوق كل شيء بيه. حلو. هذا القصة. هواي جاي ينشرون قصة 6 ب10، 6 ب15. راح ياخذون هذا القصة. إيه. ويشكروني. حلو. بيش قلت؟ 69؟ 39. 39. 39. 39. والتوصيل مجاني وياه عطر هديه. والله بس هذا الكمية خلي ياخذونه بالعافية. لا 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 سيد قول بالعباس بس ذني. سيارتي صلحها، مو قلت له صلحها؟ لا سيد انت عندك 40 طلعت، شنو السالفة؟ عندك لا ما عندك؟ عندي. شو ايش قد عندك الصدق؟ والزهراء عندي فوق الالف. ها؟ فوق الالف. توكلوا على الله حبايب، حجزوا لا من ما هسه. اعطيه كلهم. ليش؟ النفر الى قطعه واحدة. اللي يحجز بهذا الحساب ما يحجز بنفس الحساب مرة ثانية. لا سيد، لا سوي هاي السالفة. حبايب توصيل مجاني 39,000، القصة ويا عطر هديه. شنو هذا؟ اي هذا انا جبته منه. يلا هذا okay، ودي هذا، شكو عندي هديه راح اوديه. الك. وباوع. إيه.